السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي هناء هنوءه شانيل. نتمنى تكونوا بخير وتكونوا كدوزوا هاد الايام ديال الحجر المنزلي مزيان وما يكونش غالب عليكم رمضان، تكونوا نتوما اللي غالبين عليه. المهم الوصفه ديال اليوم هي اصابع بطاطا مقليين. المهم في هاد الوصفه غنحتاجو هنايا عندي 3 ديال البطاطات كبيبرين، هنايا سلقتهم مزيان ودعستهم بالفرشيطه. غنحتاجو 3 ديال البيضات، 3 الفرماجات. هنا بالنسبه للعطريه عندي معلقه ديال التحميره، عندي بودره ديال الثوم، عندي الملحه، عندي الخرقوم، نص معلقه البزار وشويه ديال الزعفران باش كيعطينا الكولور. عندنا معلقه ونص ديال القزبره ومعدنوس. عندنا هنايا المورتاديلا، شويه ديال المورتاديل محكوك، وهنايا فروماج روج محكوك حتى هو الفرماج الاحمر. وهنايا عندنا الناس اللي كيمشيو يشريو الشابلور من عند الحلواني، ولا جبت لكم طريقه زوينه باش بلا ما تبقاو تخسروا فلوسكم في اي حاجه. هنايا عندي الباغيت اللي كنشريوهم من عند الزنقه، اللي كيشط لكم داك الباغيت اللي كييبس لكم، ولا كتخليوه تيبس مزيان وكتشدوه وكتحكوه في الحكاكه وكتغربلوه بالصفايه ديك اللي كتكون عينيها شويه غليظه، كتغربلوه مزيان باش كيتحيد داك الطريفات اللي كيكونوا صحاح صافي، وكيعطينا على هذا الشكل. ها نتوما كما كتشوفوا كيجي زوين. وخلاص اللي ما عندوش هذا واللي مبغاش يديرو كيدير طحين سبيسيال زرع طحين صفر. المهم نبداو على بركه الله في الطريقه ديال التحضير. هنايا غندير البيض، غندير البيض هانتوما نقصو دوك 3 ديال البيضات ديالنا ونخلطوهم بهذه الطريقه بيدينا باش يتخلط لنا الخليط مزيان. هانتوما كما كتشوفوا نخلطوا الخليط ديالنا مزيان والبطاطا دعسوها مزيان، يبقاوش دوك الطريفات د البطاطا باش كتجي الخليط كيجينا زوين كما كتشوفوا هانتوما. وصفه ساهله وسريعه وغتاخذ لكم شي يد بزاف، تقدروا ديروها للفطور للسحور، من بعد رمضان تقدروا ديروها المهم دوزوا بها الوقيات ديالكم، كتجي ساهله بزاف. والناس اللي ما بغاوش يديروا الكاش، اللي ما عندهمش الكاشير ولا ما عندهمش فرماج احمر، استغناو عليه ماشي مشكل. كما كنقول لكم ديما ما عندكمش شي حاجه استغناو عليها، نورمال الوصفه ديالكم غتنجح، ماشي الوصفه طالعه بداك الحاجه اللي غتحيدو ماشي مشكل. هانتوما المهم خلطنا هنايا الخليط ديالنا كما كتشوفوا، ها هو مبقالناش كاع البيض في الجناب والخليط ديالنا ها انتما كما كتشوفوا. المهم دابا غنضيفوا العطريه كما قلت لكم. ها العطريه اللي عندنا تحميره، ثومه، البودره. اللي ما عندوش البودره ديال الثوم يقدر يستغنى عليها ويدير الثومه 2 ريوس ديال الثومه ماشي مشكل. هنايا عندنا معلقه الملحه، هنا عندنا راس معلقه ديال الخرقوم، هنايا نص معلقه البزار وشويه ديال الزعفران. غنديروا العطريه ديالنا وغنعاودوا نخلطوا. فوق ما ديروا شي حاجه خلطوا باش الخليط يتجانس ليكم كما كتشوفوا. ها نتوما والخليط كيجي روعه، بحال غديروا معقوده غير هو كيجيو هادو اصابع ديال البطاطا بحال المعقوده نفس الشيء. وراه كتجي الاكله لذيذه اقسم بالله، وجربوها وغترحموني عليها. اللي ما فيه ما يدير شي شهيوه دابا في رمضان يديرها هذه، الا عنده شي ملويه ولا شي حاجه ولا غير الخبز. المهم دوزو الفطور باش ما كان ماشي ضروري الا كثرتي على راسك باش غديري فطور، وساهلين ما تبقاي عاد تخربقي في الكوزينه وانتي واقفه نهار كامل. ديري البطاطا تسلق وسيري جلسي ديري اللي بغيتي ورجعي وبقى ديري الوصفه وقليها وسيري تجلسي. هنايا غنديروا المعدنوس والقزبر ديالنا،
وغنخلطوه حتى هو كما كتشوفوا بهذه الطريقه. كما كتشوفوا اخوتي هنايا غنكبو هذا كنشيرو الفرماج ديالنا ونخويوه ونخلطوه مع الخليط حتى هو. من كلشي كتخلطوه مع الخليط بهذا الشكل. هانتوما كما كتشوفوا بهذا الشكل. وغنحلو الفرماجات نخلطو الخليط ديالنا. لما نحلو دوك الفرماجات ونديروهم هنايا. المهم نديروهم بهذه الطريقه باش يتجانسنا حتى الفرماج ما يبقاوش لنا طروفه تلقاو شي فيه وشي ما فيهش. هانتوما بهذه الطريقه خلطوا مزيان اخوتي. غزنا الفرماجه ديالنا اللي بقات نخلطوها مزيان بهذا الشكل حتى يتجانس لينا الخليط مزيان. وراه قلت لكم راه كيجي الخليط روعه. المهم وغنزيدو هنايا واحد 4 المعالق ديال هذا الخبز اللي قلت لكم كيجمع لنا العجين. تقدروا ديروا حتى 5 الا بغيتو ماشي مشكل. انا غندير 5 وغنخلطو. وكما توالفتوني عزيز عليا صوص الصوجا غنديرها حتى هي في الخليط. قيمت 1 معلقه وغنخلطو الخليط ديالنا. سمحوا لي الا سمعتوا شي اصوات بالحق الزنقه واخا دايرين الحجر الصحي وكل شيء. كاين ناس ما كيجلسوش كاع في ديورهم. ما عرف شنو باغيين يلصقوا فيهم كورونا ولا ما نعرف. ما كيبغوش كاع يجلسوا في دارهم. وننصحكم جلسوا في ديوركم ما تخرجوش اخوتي. كدوز هاد الازمه وديك الساعات نخرجوا نرجعوا لحياتنا الطبيعيه. ملي كيخرج غير كيجني على راسو بالموت ولا شينو غيلقاوه البوليس وغيديوه فين يدوز رمضان ديالو. داكشي اللي بقى. هنا غنزيدو واحد المعلقه ديال الشابيور ولا الخبز ديالنا. المهم راه الشابيور كيصاوبوه بهذه الطريقه في المعامل والمصانع كيصاوبوه بهذه الطريقه. كاينه حتى طريقه اخرى هي كيبقاو يزيدوا عليكم في الاثمنه. خذ باكيه الشابيور ب 15 درهم، خذ هذه. والمعدنوس كيبسوه وكيديروه معاه باش كيجي لكم داك اللوين. وكيديروا معاه شويه ديال الثومه الغبره وكيديروا. المهم نتوما تقدروا تقدوه راسكم. انا درت دابا اليوم غير الخبز محكوك وبودره ديال الثوم 1 المعلقه. ولكن نتوما بغيتو تيبسوا المعدنوس تقدروا تيبسوه. المهم اخوتي نخلط الخليط ديالنا مزيان ونرجع لكم. المهم اخوتي الخليط ديالنا خلطناه. دابا غنوريكم كيفاش نديروهم اصابع. غنهزو بهذا الشكل كما كتشوفوا بهذا الشكل. غنديروا له هكا يجونا شويه طويلين شي باش كنسميوهم اصابع ديال البطاطا. وغنجيبو فورشيت هنايا درت بيضه بكلشي ليها مع 4 المعالق ديال الحليب وشويه ديال الزعفران باش كيعطينا هذا اللون. دابا كما كتشوفوا اخوتي هنايا في هذه البليصه غندير هنايا داك سمحوا لي غندير هنايا داك الخبز ديالنا باش غنمرمد فيه هنا باش تجيني بطريقه سهله. كما
قلت لكم غندير داك الشابلور ديالي باش تجينا بطريقه سهله وبسيطه. مهم هاد الطريقه هانتوما باش ما ياخذناش كميه كبيره باش نمرمدوه فيه وفي نفس الوقت ما تعذبوش. هانتوما الخوت غنهزو داك الاسبوع اللي وريتكم هذا ها هو بهذا الشكل كنديروه وغنلوحوه هنايا وغنديوه نجيبوه داك البيض مزيان كما كتشوفوا بهذه الطريقه وغنهزوه ونحطوه في هذا الشابلور وغنبقاو نديروه بهذه الطريقه كما كتشوفوا حتى ياخذ لنا الشكل مزيان داك الشابلور باش فاش كنقليوه كيجينا داك اللوين. هانتوما على هذا الشكل كيجيونا كنديروهم في شي بلاطو ولا وكنعاودو ديك الطريقه حتى كنساليو الخليط ديالنا كامل صافي وكتجينا الطريقه ساهله بزاف وفي وقت وجيز. المهم اخوتي هذا هو الشكل ديالنا من بعد ما كورناهم ودرناهم في داك الخبز والبيض. ودابا هنايا عندي سخنت المقله درت فيها الزيت ودابا غنبقى غنحط وحيده بوحيده ايوا حتى يتقلاو لنا كاملين على هذا الشكل كما كتشوفوا. نخليهم يتقلاو ونبقاو نزيدو داكشي اللي باقي حتى يتقلا كلشي. المهم اخوتي هانتوما كتشوفوا حتى نوريكم الشكل النهائي. هانتوما معايا. المهم اخوتي هانتوما كتشوفوا كما هانتوما درنا دوك الاصابع ديالنا فوق المقله سخونه ونخليهم يتقلاو حتى نوريكم الشكل النهائي. يلا هانتوما معايا. المهم اخوتي هادو هما الاصابع ديال البطاطا ديالنا مع الفرماج والكاشير. المهم اخوتي هنايا عندنا بريوات وهنايا عندنا هادو ديال سميتهم سيجار مع مران. المهم اخوتي وصفه قولوها لي في الخ ندير لكم فيديو خاص بهم كل وحدين الفيديو ديالهم. ونتمنى نخليكم على خير ونتمنى تكونوا كاملين بخير تكونوا كدوزوا هاد الايام مزيان. وما تنساونيش اخوتي من جد سبسكرايب ليا كومونتير. يلا خليتكم على خير.